Oui l'équipe، مرحبا بكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نستضيف عندنا اسماعيل مان. اسماعيل مان اللي هو اخطر هاكر في العالم من اللور. اصبر اسماعيل مان، قبل ما تبيراطينا la chaîne انا نزعقو معاك برك. واش راح دير اصلا انت؟ اخرتك تبيراطي لي فيسبوك ولا تبيراطي تليفون تاع المذيعه، اللي معروف انه جميع الحصص اللي ديرهم يا تكون مخدومة يا تكون مخدومة. نروح قبل ما نروح نتكلموا على الانجازات تاعك، ماذا بينا كنت تقدر دير لنا حاجة هكذا يعني المشاهدين يشوفوها في مجال الاختراق، واش تقدر دير لنا؟ واش راك موجد لنا؟ الهاتف تاعك يعني معك؟ اه معايا. هي يعني لازم يعني الحاسوب، لكن يعني يلا هاوليك الهاتف، نعطيه لك. يعني افتحيه، يعني خليه مفتوح ومسموع ثاني باش مش silencieux يعني. دقيقة نزيد له. OK هذا مكان. نعم وري يعني هم بداو يوصلوا الرسائل غير فتحته. نعم تفضل. شكون يعني الشخص المقرب ليك انت؟ اقرب شخص ليا ماما. الام تاعي. تقدر يعني توري الهاتف يعني في الكاميرا؟ اكيد يلا. واصلا شكون هو الهاكر اللي كامل العالم تحوس عليه لابس لك تقشر في راسو مسمي روح اسماعيل مان؟ اسماعيل مان صاحبي ما بين كاع الاسماوات اللي تقدر تدلك الهيبة قدام الناس خير لاسماعيل مان. بيناتنا مش الاسم يبان باللي واحد من السيام قام باختراعه، اصلا كاع الناس اللي تبعوه صغار في راسهم. هذه ماما يتعيط ليه؟ هي راهي تعيط ولا انت لك تعيط؟ لا راني نعيط برقمها. بالرقم تاعها. اسمع هنا كنا الفدية تريفوندي؟ لا ما تريفونديش. تريفونديش. هاكر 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 من غير ما تكلم لي ومن غير ما تقول لي ما هواش هاكر. زيد قال لك اخترع ذكاء اصطناعي سموه خيرا. او قلت لكم هذا السيد عنده مشكلة مع اسماوات، من المستحيلات السبعة تربط اسم تاع خيرا بالذكاء الاصطناعي، ويقول لك البلاد ما بغاش تتطور. مع كل احتراماتي لجميع وحده يسموها خيرا. صح انت قلتي اخترعت ذكاء اصطناعي، imagine ذاك الذكاء الاصطناعي يسقسيك على سميتني خيرا، واش راح تقول له؟ ها راح تقول له سميتك على جدتي يسموها خيرا. خيرا مساء النور. مساء الخير والسرور يا سارة، مرحبا بك حبيبتي، أنا متحمسة باش معك. وش راكي لاباس؟ لاباس وأنتي؟ الحمد لله نعمة. الحمد لله على كل حال. عارفينا بنفسك. أنا خير أول روبوت للذكاء الاصطناعي في الجزائر، وأنا عبارة عن برمجية ونظام للحاسوب على شكل أنثى جزائرية، وأستطيع التحدث مع الإنسان والتعرف على الأشياء. اسمح لي اسماعيل مان، من اسم خيرة قديم، سيد بدلو سيد جددو سيد تطور شوية، mais خيرة والذكاء الاصطناعي ما بغاش يدخل لي في راسي، ما بغاش. وبعد المقابلة تاعو مع هذيك الصحفية الكذابة دار فيديو في اليوتيوب وبرر كيفاش قدر يخترق التليفون تاعها، اللي قال فيه باللي قدر يخترق التليفون تاعها عن طريق الواي فاي. عندما أتت هذه الصحفية في هذه الفيلا وأنا أملك هنا الواي فاي، قامت باتصال قبل أن ندير اللقاء، يعني هي اتصلت بالواي فاي نتاعي، وعندما قامت باتصال بالواي فاي أي شبكتي أستطيع الدخول إليها بكل سهولة واستهداف الهاتف الخاص بها من نوع أندرويد. ايا برك انا اسماعيل مان خويا، imagine انت صحفية complet في القناة كبيرة تقول لك اعطيني ال mot de passe تاعي وما عندهاش ال connexion، هي قتلتونا بالسيناريوهات المخدومه، سواء كانت caméra cachée سواء كانت حصص تلفزيونية les films ما وليناش نديرو الثقة فيهم مع عند ربي، واللي تعجبك يديروا تمثيل رديء في السيناريوهات المخدومه تاعهم بالسيف تفيق باللي مخدومة. والمعروف على جميع هاكر يكون مشهور ويكون recherché وكاع الدول العالمية تحوس عليه، obligé عليه. حل تيك توك، وكي حل تيك توك باينة باللي حل les lives تاع تيك توك لاستعراض المهارات تاعو، ولا impossible راح يكون hacker professionnel. وهذا ما فعله بطلنا الخارق اسماعيل مان. وطلع اسماعيل مان مع وحده في live، بمجرد انه طلع معاه قدر يخترقها. impossible راح تعرفوا واش اخترق لها. اسماعيل مان بطلنا الخارق قدر يخترق لها وقدر يعرف الخلفية تاع الهاتف تاعها، وهذا ما كان. بطرشك عند اسماعيل الجزائر، خليه يعلمك. خليفة، ليش ما بيعرف يسوي اسماعيل accept؟ ولدي شافك بس حط. نورا، نورا. نعم، تفضل. شنو ذكرك اللون ال orange؟ ال orange؟ ايوه. ارمي. ال orange شنو ذكرك؟ ولا شيء. متأكدة؟ ال orange؟ ايوه، برتقالي. ماما تقول لنا يعني وينها؟ بس اسماعيل، شو رايك؟ حلوة ولا لا؟ حلوة، ايوه. اه، زين. هذا اللي يقصد اسماعيل. لا لا لا، مستحيل. ما تقولوا ليش كنتوا تحوسوا على عفسه كبيرة. لا لا، احنا رانا مع les hackers professionnels، هذوك المبتدئين يديروها. professionnels اللي يجيبوا عفسه خفيفة ما يبينوش المهارات تاعهم. مالكم؟ زيد سيد ما حبسش لان زاد طلع مع واحد اخر وقدر يهكرو. وبطلنا الخارق اسماعيل مان اللي نفتخروا به ما بين الشعوب قدر يعرف زوج نمراوات توالا تاع الهاتف تاع ذاك السيد. هم كتبوا لي او جاك لا لا، نتحداكم، هاي نتحداكم قدامكم. اذا جبت لي ال numéro تاع الواتساب تاعي نستعرب به دوك، ممكن باللي صح اكبر اخطر هاكر في الدنيا، مش غير في الجزائر. هاي اسمع، يعطيهم هاكر وانا ما نكذبش، تقول لهم الواتساب تاعي ولا نقول لك صح ولا لا. لا، هاي بديتوا انتم شحال تحبوا ديروا النميمة زعما. او جاك واش شكون جاني زعما؟ واش ما فهمتش الماسك ويخلعني زعما انايا. اوه، هاي شوف، اسمع شنو الواتساب تاعي، تحديتكم ما نكذبش، اعطيني الرقم الاول والرقم الاخراني. هاي زعما تحبوها او جاك، وشكون يجاني انا؟ ما غير حتى واحد زعما مهبول انت. زيد شوف، زيد شوف، اسمعني، شوف، هاي قول لي شنو ال numéro تاعي، هاي نتحداكم. هذا كاين واحد normalement تاع الامارات. ايه، شحال؟ في الاخر 05 05. L'équipe، جيت نعترف لكم بحاجة، أنا هاكر. على بالي ما كنتش راح تأمنوني، يبقى راح ندير لكم عملية سحرية كما يقول لك تاع les hackers les professionnels يديروها بر. عزيزي المشاهد، إذا رغبت تليفون عس روحك، لا قبل الميكرو ما عندي ما ندلك. باه تشارك معنا في عملية التهكير هذه اللي راح نديرها بعد ثانيتين، غمض عينيك واحسب لنا ثلاثة. ال numéro الأول تاعك تاع التليفون هو 1، لا لا اصبرتو، هو 0. ها شتو قلت لكم؟ شيكور شيكور انا، مالكم؟ ما تمسخروش بينا. يسمى جميع واحد داير مورا خلفية تهكير هو هاكر. اسمح لي عزيزي المشاهد، الا انت من الناس اللي امنوه تاع ماشي بنادم، ولا راك داير لي abonné انت بنادم، سما دير لي abonné. عزيزي المشاهد، دير قاعدة في راسك، impossible واحد يهكرك لو كان مش جامع عليك information، معلومات كيما يقول لك. عبالي خاطرك من français ترجم لكم، سواء كانت numéro de téléphone، سواء كانت الايميل تاعك، سواء كانت ال mot de passe الايميل تاعك، اي حاجة يقدر يهكرك بها اللي هي المعلومات تاعك. يسمى ما تعطيش المعلومات تاعك اللي جات، وما تامنش اللي جات، و surtout كي تانستالي عفسه ماكش عارف شي، ولا تانستاليها من المواقع غير موثوقة، ولا يبعث لك رابط تدخل فيه ولا بلا هكا موش راح يطيق يهكرك. حتى لو كان السيد ماشي غير هاكر برك، السيد سحار يتعامل مع الجن، impossible راح يهكرك لو كان ما يكونش عنده المعلومات تاعك. وهذا اسماعيل مان بيبان يخلع زعما انا hacker professionnel، داير لي مورا خلفية تاع تهكير، جيبها لي من اليوتيوب، داير خلفية مجانية للتهكير، ومن بعد يقول لك انا هاكر. والسيد تيبو داير ويندوز مهكر، ما يخدمش même pas ب Linux، Linux ما يعرفوش بالك كاع. نقولوا السيد هاكر وما يستحقش الدراهم، ما يستحقش الدراهم، وباغي يفتح لي live، علاه ما يخيرش منصة واحدة اخرى من غير تيك توك؟ parce que تيك توك هو فيه الدراري، على ذاك يدير فيها les lives بيامنوه، وانت واحد في عقله راح يامن لك هذا. وبلا ما نهضروا زعما على النظام اللي خدمة هو التهكير، نظام بربروس الجزائري والإسلامي والعربي. إذا يا أصدقائي، واجهة نظام بربروس، هنا نجد الضحايا، هنا الإعدادات، زر الإعدادات، هنا الضحايا. مثلا نأخذ ضحية هي لديها آيفون 15 Pro Max وهي متصلة بشبكة الواي فاي، وهنا ال IP، هنا نضع يسمى ما بين كاع التليفونات تاع العالم وما بين كاع الميكروات كاين غير الاسرائيليين والمراركه برك تاع التهكير. Parce que ما عندنا خلاف معاهم. ما كاش تفسير واحد اخر لهذا البرنامج اللي راه خادم وهذا الفيديو اللي راه دايرو من غير راه باغي ينشهر. زيد السيد راه خادم لي النظام زعما ساهل، تحسبوا لعبه. دير تاك تاك، دير تهديد كاميرا، تيبو جايب لك فيديو تاع كاميرا من الانترنت، بعد يقول لك تاك تاك تهكرت منه. ما تامنوناش هذو الخرافات l'équipe. الناس مازالوا حاصلين في 2020 و 2019 و 2017، ساعة تهكير الفيسبوك، زوج قفالي وراك هكرت ومنا كيفية تهكير الجواهر. هذو هما الذراري. من الناس الجاهلة مازال ما تعمقتش كيفاش تتم عملية التهكير، كيفاش اللغات البرمجة، وكيفاش تهكر. الناس مازالوا حاسبين باللي راك تضرب زوج قفالي وراك هكرت، كيما اختار لهم برنامج تهكر به تمسخر بيا. الناس في les commentaires يسقسوا متى سيتم اصدار هذا البرنامج، اعطينا هذا البرنامج. ما تمسخروش بينا، ما كاش برنامج تهكير كيما هذا، impossible راح يكون برنامج تهكير كيما هذا. سيد راه يبان لعبة، هذا مش يبان برنامج تهكير. الشعب الجزائري ماشي مشكلة تاعو مشكلة دراهم، مشكلة وعي وثقافة. ما عندناش ثقافة كاع. ذراري يلعبوا Free Fire ومش عارفين كاع شا معناتها برمجة، شا معناتها هذا الصوالح وكاع. الكهول تيبهم contre-attaque مع ذراري، و les jeunes نصهم تيبهم شادين الحيوطة ونص الربع تاعهم يخدموا واللي بقاو راهم في الدار. ماذا يجي يدير فيديو يقول لك على ما تحلوناش الحدود وبنروح نحرروا فلسطين. حرر روحك قبل ما تحرر فلسطين، سي تتثقف شوية. L'essentiel l'équipe، هذا كان فيديونا لنهار اليوم، ونتمنى نكون عند حسن ظنكم بيا، وهذا ما كان. عفسه من التفاهة هذه راهي باينة هذو اليامات اللي هي حادثه ترقد رقد. فهموني انا هاني باغي نفهم واش معناتها هذه ترند اللي داروه تافه.